درس المقامات يا شيخ. صنع بسحرك يا شيخ. ما شاء الله. هل تستخدمون المقامات في القراءة؟ نعم إن شاء الله. أولا ركع الحبيب من يتغنى بالقرآن ليس وحسنوا أصواتكم بالقرآن. صحيح؟ ليس يعني المهم أن تدرس المقامات فقط، ولكن يريد بعد أن تتعلم المقامات أن تستخدم المقام في التلاوة. كيف تستخدم المقام في التلاوة؟ هذا هو الأهم، هو الأهم من المقامات. هناك الكثير يعرفون مقام البيان، ويعرفون مقام الصلاة والإعجاز والأمسيكا والرصد والنهوان والمشاعر، لكن لا يعرفون كيف يوظفون هذه المقامات. كيف يوظفون؟ هناك من القراء يقرأ آيات الجنة في القرآن بالحزن. هل هذا ممكن أن يكون صحيح؟ كيف تكون آيات الجنة والبشارة نقرأها بالحزن والغم؟ هل هذا صحيح؟ لكن كيف نقرأها آيات الجنة والبشارة؟ بالفرح والسرور. صحيح؟ الفرح والسرور. فهناك مقامات بالفرح والسرور موجود. هل تعرفون ما هي مقامات الفرح والسرور؟ مثل السيكة مثلا، الجنة والسرور والفرح. وهناك كثير من يقرأ آيات الوعيد والخوف والنار، يقرأها بالفرح والسرور. هل هذا صحيح؟ إذا الأهم من المقامات وتعليم المقامات هو كيف توظف المقام، كيف تستخدم المقام، كيف تصور معنى القرآن. ولن تستطيع أن تصور المقام إلا بعد أن تفهم معنى القرآن. فيجب أيضا على قارئ القرآن أن يفهم معنى القرآن. تفسير ليس أن تكون ماهرا بين الكثير، ولكن أقل شيء تفهم معنى مثلا. ليس المهم أن تكون مفسرا كبيرا، ولكن تفهم مثلا لكي توظف المقام، توظفه في مكانه الصحيح. تصوير المعنى هو الأهم في تلاوة القرآن. المقامات الموسيقية نحن قلنا من الآباء. كيف نستخدم مقام البيان؟ هو مقام في مصر نقول انه مقام شعبي، وفيه شجن وجمال. يمكن احد منكم يقول هل اقرا تلاوتي كامله بمقام واحد؟ اقول له تعال. طيب انت تقول ان توظف المقام في التلاوه. كيف أقرأ تلاوة كاملة بمقام واحد؟ وأنت قبل ذلك قلت لابد أن تستخدم مقام مصور من مقام مختلف هناك الحال، وأنت تقرأ تعيش القرآن. يمكن أن توظف المقام الواحد بأسلوبك، مرة في الفرح والسرور ومرة في الحزن والشجن. هذا كثير من العلماء يقولون مقام الصلاة للحزن، مقام السيكة للفرح. هذا ليس صحيح تام، ولكن مقام الرسم مثلا يمكن أن يكون فيه فرح وسرور، ويمكن أن نستخدمه أيضا في الحزن والشجن، ولكن بأسلوب
وبحالتك مع القرآن، يعني تفهم معنى القرآن وأنت توظف بصوتك وبحالتك وفهمك للقرآن توظف المقام، مرة للفرح والسرور ومرة للشأن والحزن مثلا. أريد منكم واحد يقرأ قبل البيت. أنت قرأت المقام الآتي جميل جدا، لكن هناك بعض التعليقات البسيطة مثل ولعنا للمتقين مثلا. أنت المقام هو الذي سيطر عليك. المتقين هناك طبعا يعني هذه الأحكام التلاوة والتشجيع المادة الطبيعي. المتقين أخذت في المادة الطبيعي، لماذا أخذت؟ لأن المقام هو الذي سيطر عليك. تريد أن تكون المقام على هذا الوجه، لذلك أخذت في المادة إمامك المقام سيطر عليك فأنت أخذت في المادة الطبيعي. هذا ليس يعني لا أقول في افتراض شيء، ولكن أقول لابد عندما يقرأ الطالب منا أن لا يجعل المقام يسيطر عليه لكي لا يخل بأحكام التلاوة، لا يزيد في المد، لا ينقص في المد لكي يتم المقام، ولكن أنت الذي تسيطر على المقام، يعني تمسك المقام بيدك لكي تتم الأحكام على أكمل وجه. ما شاء الله. وجعلنا للمتقين إماما. أنت قلت وجعلنا للمتقين، هذا ليس يعني أنت تسيطر، أنت تمسك المقام بيد يعني بصوتك كي لا يخل بأحكام التلاوة. هذا مهم جدا. الكثير من القراء يقرؤون المقامات لكن لا يراعون الأحكام، يجعل المقام هو الذي يسيطر عليه، وهذا عيب كبيرة جدا جدا. ما شاء الله أنت قرأت الآتي جميل صحيح. أيضا أريد أن أتحدث معكم في نقطة مهمة جدا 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 لا يعرفها الكثير، يمكن تدور في أذهانكم، وهي واحد من القراء يقول يا شيخ أنا عندما أقرأ يعني أعلو صوتي عاليا ولا أستطيع أن أقرأ بالجواب أو جواب الجواب، أريد أن أقرأ بصوت جيد وأستطيع أن أصل للجواب. تفهمون ما أقول؟ يعني هناك القارئ يقرأ بطبقة غير طبقة صوت، فبهذا الشكل لا يستطيع أن يصل إلى المقام، إلى الجواب أو جواب الجواب، لأنه لا يقرأ بطبقة تناسب حنجرته. هذا مهم جدا أن تقرأ بطبقة تناسب صوتك. كيف تصل إلى هذه المرحلة؟ كيف تصل؟ هناك الكثير يقرؤون مثلا الرسم ولا يستطيع أن يصل إلى الجواب. هل هناك حل؟